الأعمى كيف يرجع يشوف يلوح العصا اللي مشاتو، وما يفيد خير في اللي ياخو من اليد اللي عطاتو يعطي لليد اللي نساتو، واللي متغطي بمتاع الناس عريان، واللي يعطي سلاحه يموت بيه، واللي يحبك حبه ما تفرطش فيه، واللي يبيعك بيعه ما تسألش عليه. وإذا كان الكلام من فضة يكون السكات من ذهب، واللي تبع الحمام الجالي يروح للمغاغر. وإذا بكيت ابكي حذا المهموم، وإذا غنيت غني حذا المغروم. والعارة طول من الأعمار، والناس من ناس والناس أجناس، ناس فضة وناس نحاس، ناس ذهب وناس الماس، ناس كيف التاج فوق الراس، وناس تحت الساقين تنداس، وناس كيف الملايكة، وناس كالوسواس الخناس، وناس تتباس، وناس تستاهل الضرب بالمهراس. وفي الرشدة الحاج قلي اللي الفلوس تمشي والرجال تجيب، واللي البوسة تشيح والغمزة يهزها الريحة، ما الفايدة في الضرب الصحيح، واللي الرجلة بحر، واللي العوامة فيه قلال، واللي الصحبة مش بالكثرة أما بشكون تلقى وقت الغسرة. وفي الزين الحاج قلي اللي الزين في العقل، اللي حاجته بالطول يلقاها في النخل، واللي حاجته بالهبرة يلقاها في البقرة. واللي الزمن يوري، واللي خانها زينها تعري، واللي خانته رجولته تبع الذري. وزاد قلي اللي تربت على يدين الرجال لا يغرها لا زين ولا مال، واللي تسلك المرأة طريق العبيد باش تسود الراجل، واللي يسلك الراجل طريق الأسياد باش تستعبدون امرأة. وإذا خذيت خذ بنات الأصول لعل الزمن يطول، ولا يعجبك نوار دفلة في الواد عامل ذلايل، ولا يعجبك زين طفلة حتى تشوف الفعايل. وإذا كليت كولها من يد شبعان إذا جاع، وما تاكلهاش من يد جيعان إذا شبع، وما تجريش جرية نعامة، وما تشبتش السما بيديك، ما تاكل كان اللي كتبلك ربي، وما تكسب إلا ما هو يعطيك، وما تفكرش في المفقود باش ما تفقدش الموجود، ولا ينفع في البالي ترقيع، ولا في سحب السوء عزارة.